لما الصاروخ يسخن منك وانت شغال بيه تعمل ايه؟ فيديو كل يوم. 4 اخطاء بتقلل عمر الصاروخ بتاعك. لما تكون شغال بالصاروخ في صنفرة او جلخ، البنك بتاعك بيجي عليه غبار اكيد، فانت لما تخلص شغل بالصاروخ ما تحطوش على البنك على طول، حاول تحطه في مكان بعيد عن الغبار، لان مروحة الموتور بتاعه هتشفط الغبار ده وتملى الصاروخ من جوه. لما تشتغل بالصاروخ ما تمسكوش من ورا ابدا، لسببين: اولا انك مانع عنه خروج الهواء فبتسخنه وتخنقه وترفع حرارته، ثانيا ان المسكه دي مش هي الامن في الشغل، الصاروخ بيتمسك من قدام هنا كده سواء بقى مع اليد او بدون، لكن مش من ورا ابدا. الناس بقى اللي بتتعامل مع الصاروخ على انه ارنب او فار وبتعلقه من ودانه بالشكل ده، قصدي من السلك بتاعه. حرام عليك يا اخي، ليه كده؟ الصاروخ ده اكل عيش ناس كتير، فغلط قوي تعاملوا المعامله دي وترجع تزعل لما الموتور يتحرق او السلك يضرب. لما الصاروخ يسخن منك وانت شغال بيه تعمل ايه؟ فكر كده عشان الحل مفاجاه. ايوه سمعت واحد بيقول تركنه وتسيبه يرتاح شويه، لا غلط، انت كده هتسيب الحراره جوه لحد ما تروح على مهلها خالص، عبال بقى ما تروح تكون بوظت الدنيا جوه. لما الصاروخ يسخن منك وانت شغال بيه شغله بس ما تشتغلش بيه. لا ايوه يعني شغله وارفعه كده لفوق 40-50 ثانيه هتلاقيه برد لوحده، لان المروحه هتسحب هواء جديد تعديه على الموتور تبرده، طالما مفيش مجهود عليه هيبرد لوحده. بعد كده تقدر تركنه ثواني زياده تبريد. وكل سنه وانتم طيبين.